سلام بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله نحضر معكم قرص بطريقة سهلة بسيطة وكيجيو هشاش قطنيين، المذاق ديالهم غزال. كنتمنى يعجبكم. ما تنساونيش ب like واشتراك وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد قناتي. كنتمنى نكون خفيفة على قلبكم. نبداو على بركة الله في مقادير وطريقه التحضير. نبداو على بركة الله في المقادير. غنحتاجو هنايا معلقه ديال الخميره، خميره الخبز اللي غنديرو الخميره تفاعل هي الاولى مع واحد المكونات، عاد غنكملو باقي المقادير. عندنا شوية الملحة، غندير هنايا 2 معالق ديال السنيده. احتاجيت هنايا 2 كيسان ديال الحليب دافي، دفيته شوية مزيان، وغنخوي على ديك الخميره والسكر. صافي انا نخلط هنايا شوية السباتي وغنخليه ديك الخميره تفاعل ليا مزيان، نحاول ندوب داك السكر. صافي ونغطي عليه ونخليه واحد 20 دقيقة هكاك حتى الخميره تفاعل ليا مع راسها. البنات دابا فعلت الخميره، نحاول نحيد هاد باش من هنا الخميره كتفاعل كتبقى من الفوق. هانتوما انا خديت داك سنيده كدير 2 معالق ياك، هنا غندير نص الكاس، غنحاول ما نكثرش الحلاوة، خليت حوالي هكا 2 معالق اخرين، يعني غيكون هنايا نص كاس ديال سنيده. انا عندي نص كاس ديال الزيت. هاد البريوش البنات راه ما كيكونش فيه البيض. هنايا عندي vanille، هنايا عندي السكر بنكهه الزهر. الا ما كانش عندكم ممكن تضيفوا شوية المزهر او مسكه الحرة. هنايا خديت واحد معلقه ونص، 2 معالق. انا المهم كتعجبني بزاف حبه حلاوة والنافع. هنايا نقيتها وصهدتها شوية هي وجنجلان، يعني هكا 2 معالق 2 معالق. هنايا البنات غندير الزبدة، معلقه ديال الزبدة، هذه اختيارية كتعطينا شوية الطراوه. وغنبدا نضيف الدقيق، انا غنعجنها في العجانه. هنا البنات غنضيف الدقيق، غندير 6 الكيسان. المهم هكا الاول، الكاس الثاني، والكاس الثالث. غنديرها دابا تعجن وغنبقى نضيف الدقيق. نتوما البنات راه ضفت الكاس الاول مع العجانه، قلت اندمجت العجين، غنضيفها الكاس الخامس، يعني درت دابا 4 5 السادس. صافي وغنبقى نعجن يعني حتى تبان ليا القوام ديال العجين داكشي اللي بغيت. بالنسبة للبنات الا كنتو كتضيفوا في العجين على حساب غتعجنوا بيديكم، حاولوا تضيفوا الدقيق بشوية بشوية حتى تجمع معكم العجين. هانتوما البنات العجينة راه كتبان لكم هكا كتلصق، غنضيف لها واحد شوية، حاولوا تخليوها شوية جارية، نضيف لها شوية الزيت باش نجمعها. نجمعها مزيان بالزيت هكا وغنخليها تخمر. صافي دابا غنخليها تخمر 45 دقيقة ونرجع معكم. هي البنات من بعد ما خمرت نزول في الهواء، صافي نقطعوها. نقطعوها كويرات. نتوما غتحكموا في الحجم، انا ما كنديرهمش كبار بزاف، هكاك حوالي 65. الا كنتو كتعجبكم كبار، المهم انا يعني ميزاني نتوما على هذا الشكل، هذا الحجم كافي. والعجين ملي كدهنوه بالزيت البنات راه كتشكل معكم بسهولة. صافي غنحطهم في اللاطه. انا اللاطه البنات درت ليها دهنتها بالزيت، مبقاش عندي الكاغط، شكرا مع ايدي بقات فيها الزيت. المهم نشارك معكم انا كلشي، نديرو مونتاج. لا يلا طالع ما طالع. ويا البنات هاد الايامات كاين عندكم شي شتا، الجو عندكم كيف داير؟ الله يرحمنا يا ربي، العام يكون زين ان شاء الله. صافي هكا البنات غنستمر حتى نرجع معكم ملي نكمل. ما ساليتو انا هكا ما كيعجبونيش منفوخين، غنقرصهم واحد شوي. نتوما الا كيعجبوك شوي هكا كتخليهم. انا خرجوا لي هنايا 11 قطعه، بقاو لي 3 حطيتهم في لاطا الاخر. صافي هكا نبسطهم على هذا الشكل وغنخليهم يخمروا واحد 25 دقيقة على الاقل. بانوا لي يخمروا مزيان، لان ما نخليهمش يخمروا بزاف. الا خمروا بزاف البنات فوق القياس كيتفرقعوا عليكم في الفران. المهم على هذا الشكل صافي غنخليهم دابا نغطيهم ونخليهم يخمروا. نتوما البنات بعد ما تشوفوا انا راه نسيت باش نفيلمي، هذا تفكرت. شتي هذه هي ضريبة واحد ما كيبقاش يلوح فيديوهات بزاف. عرفتوا راه كل نهار كندير فيديوهات وداك الشيء صراحة ما بقاش عندي. بالنسبة بلاتي هنا درت لكم صفار بيضة، بحال قطرة ديال الخل، شوية الحليب. صافي دابا كندهنهم جوج مرات البنات. صافي انا راه درت الفران يسخن كما قلت لكم. واحد ملي ما كيبقاش يلوح فيديوهات بزاف، ما كيبقاش سميتو واحد الحاجة، كل نهار كندير حوايج ما نقولش لكم. ايوا سمحوا لينا نتوما صراحة ما كتشجعونيش صراحة، انا فكعانه. ايوا ماشي مشكل ماشي مشكل، خذوا راحتكم، قناتكم هذه، انا عاد رويشه. المهم صافي البنات دابا غندهنهم، غندير لهم واحد شوية الجنجلان من الفوق. راه غيبانوا لك الزرارع بزاف يا اختي، راني كيعجبوني. هذا لا هادشي اللي عطا الله. نتوما الا ما عجبكمش بزاف راه ما غتكثروهمش، فهمتوني؟ داكشي اذواق. نتوما كاين اللي وليداتها ما كيبغيوش ليها هادشي، المهم الاحسن حاجة صحية وزوينه، حلاوة منافعه شي حاجة. صافي غنزيد واحد شوية جنجلان، ممكن ديروا اي حاجة، ديروا اللوز effilé من الفوق اللي بغيتو، بغيتو ما ديروش كاع ما يمكن ما ديروش. صافي انا كما قلت لكم شعلت الفران، غنديرهم نقص عليهم العافية باش نخليهم يتنفخوا، وغندير يطيبوا من التحت. كاين اللي كيشعل من الفوق ومن التحت، يعني انا غنخليهم يطيبوا شوية من التحت، هذا غنشعل عليهم الفران من الفوق يتحمر. صافي البنات غندخلهم دابا الفران. نتوما البنات بعد ما خرجتهم الفران، شوفوا هنايا راني ما عندي انا الفران، خصني هكا كيتحمروا ليا من الجناب، فهمتوا؟ حولت من بلاصتهم. شوفوا يا البنات هيبردوا وغنحلها معكم وتشوفوا كيجيو غزالين. نتسناو شوية يبردوا ونوريهم لك في اخر الفيديو. كنتمنى تجربوهم وتردوا عليا كي جاوكم. ما تنسونيش البنات التعليق ديالكم، وجربوهم غيعجبوكم بزاف، غيعجبوا وليداتكم. وشهية طيبة، والى اللقاء في فيديو جديد.